وأسطرها حسب مكنون تفاسيرها، يا كلمة كلها حسيس. يا أستاذي اللي علمني ما كنتش حسيس، ورساني وفهمني ومن كراسه قدامي. جاي ده شعر الأستاذ أحمد الشربيني. ومن كراسه قدامي تقول الكلمة وتوكل، وقول يا للجاني يا جاني، وقول يا رب تتقبل ولا يكون لك إله تاني. مع الشاعر السيد عبد الجابر. هقول لو مت يوم اكتبه. الشعر في القرآن مذكور وفي السنة، واللي يصون ألمه رجالنا يتهنى. كان غرقين الألم في سيول من التفاهات، سن الألم ده عروس والشعر له حنة. صونوا الألم حبوه، بين الضلوع خبوه. أسلافنا دول زمان طحنوا الألم شربوه. اللي يكون مشتاق يسقوه بحور أشواق، عملوا اللغة درياء، سبقوا الأدب سبقوه. مفروض جناح الشعر طاير وفي العالي، والغنوة واقفة هناك تحضن في موالي. ناسب خيوط عصري لكن ما بتلونش، رادع جمال مصري والحسن يحلالي. تجري الحروف فيا شرب سمار النيل، واشم الجمال فيا تنسج المواويل. قالوا الجنون طبعي وساعات الغنى نبعي، لو بيعصروا صبعي يلقوا البحور بتسيل. يا عاشق الكلمات طعم المجاز شربات، واجمل سنين العمر تحلى مع الكنايات. والصورة لو تنتزم تلقى القمر ده شبيه، والشعر لو له شبيه لم تكمنه الحكايات. لو مت يوم اكتبه على قبر كان شاعر، كان يطلع الآهات وطريقه كان واعر. لو جاع في يوم أو تاه تلقى الغنى زاده، حتى في وجود العدا عمره ما كان شاغل. شكرا للاستاذ الشاعر السيد عبد الجابر. ودلوقتي معانا صوت جميل ووحشنا كتير، الشاعر الخاص الكبير الاستاذ محمد رمضان.